السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى جميع المترشحين بكالوريا أحرار علوم إنسانية. اليوم غندي نخدمو موحدات باش غادي نضبطو الروايات. أول رواية غنبداو بها هي الرواية كونديد ديال رواية كونديد. أول موحد هو جهة الدار البيضاء 16 عام 2017. إذا ملي نخدم موحد، أول حاجة شنو تندير؟ تنبدا بقراءة النص قراءة جيدة حتى أضبط النص وأضبط المعلومات الموجودة فيها، وأتعرف على الشخصيات وعلى الأحداث اللي كدور لينا في النص. قراو 3 ولا 4 ولا 5 المرات على حسب كل واحد، حيت كل واحد والفهم ديالو، كاين اللي فاهم ثقيل وكاين اللي تبارك الله سريع. اذا المهم انا كنقرا النص وكنبدا نجبد في الافكار الاساسيه ديال النص. مني كنضبط النص جيدا وكنعرف شنو الاحداث اللي كيدور فيها النص والاشخاص اللي كيتكلم عليهم، كنمشي مباشره كنبدا نخرج في الايتيد دو تاكس. اذا هنايا شوفوا معايا الاسئله، انا غنقول لكم الاسئله اللي كتكرر دائما في جميع الموحدات. اذا كنبداو بالسؤال الاول. هاد الطابلو راه دائما كيتوجد في جميع الاسئله ديال جميع الموحدات، سواء كانت كونديد او لو بيتي لي تيتين فوا ولا لو بير غوريو. اذا غنبداو ان شاء الله بالجواب على السؤال. الجدول الاول، هذا الجدول قال لك لو تيتر دو لوفر، لوتور، لو جونغ ليتيرير، لو سيكل. شوفوا معايا هنايا لي تيتر دو لوفر عندي معروف، اذا هو كونديد ولوبتيميزم. لوتور فولتير. لو جونغ ليتيرير هي شنو عندنا؟ هي كونت فيلوزوفيك، سياكل 18 سياكل. هاد 18 سياكل كنكتبها بكتابه رومانيه، كنتعود عليها في الدار وكنكتبها مزيان. كنجي للسؤال الثاني. هاد السؤال الثاني حتى هو كيكون خاصه كيكون في جميع الروايات، غير هو كل مره كيفاش كيتطرح، اما فغي ولا فو، ولا كيقول لك او سو سيتيي سو باساج. يعني هاد لو تكست اللي الفوق فين واش كيجي في الوسط ولا في النص ولا في الاخر. انا كنكون شويه عندي افكار على البدايه ديال كل روايه وعلى الوسط ديالها وعلى الاخر ديالها. دائما بحال دابا هنا كونديد عندنا البدايه ديال انه كان عايش في واحد لو شاطو مع مسيو لو بارون في ويستفالي، كان عايش واحد الحياه اوغ، وكان كان يعني انه كان عايش واحد الحياه مزيان، وكان تغرم بالغينيغوند هي ابنه البارون. ملي تغرم بها وقال لهم بغيت نتزوج بها ما قبلوش، هما يجريو عليه من داك لو شاطو. غيبدا واحد المغامرات في لو ميليو ديال القصه، من مغامره لمغامره اخرى، من مغامره لمغامره، الى في الاخر غيتلاقى مع غينيغوند اللي غتكون ولات بشعه، وغادي يتزوج بها وغيتجمع هو وجميع الشخصيات غيتجمعوا في واحد البيت في واحد لو جاردان في تركيا. وغادي يكون غتولي عنده مشاكل وداكشي، وغيتلاقى مع واحد الجار ديالو تركي اللي كيعيش هو ووليداتو من الفلاحه، وكيبيع ديك الفلاحه اللي كيبيع، وغادي يقول ليه بان بلو طرافاي باش غتواجه الحياه. من تما غيجي باش غيقرر هو الفكره بانه باش يمشي يحرث لو جاردان ديالو. هذه هي الملخص البسيط ديال كونديد. هذا خصنا كاع نكونوا عارفين، حيت هذا باش غنقدر نجاوب على هاد لي زيكستري وغنكتب فيهم فري ولا فو. اذا كونديد فيفي اورeux dans le château de monsieur le baron. vrai. Candide était chassé du château par le baron. vrai. نجرو عليه. Candide participait à la guerre entre les Arabes et les Berbères. fort لانه هو ملي بغى يمشي لاغير هرب ومشى لهولندا. Candide rencontrait des malheureux à Lisbonne. fort. vrai. هذه عندنا وحده اللي فوق هي Candide participe à la guerre. il ne participe pas à la guerre. Candide rencontrait les malheureux. فغي. حيت ملي مشى لليزبون تحكمت عليه المحاكم بالجلد وعلى هو بانغلوس. هنا فين غيتلاقى مع ديك لافي وغادي لغينيغوند وغادي يهربوا هو وياهم. هنا غنجي السؤال الثالث. كي سون لي بيرسوناج بريزون دون لو تكست. هنا في لو تكست ماشي في الروايه، ردوا البال، راه كاين لي بيرسوناج ديال لو تكست وكاين لي بيرسوناج ديال لوفر. اذا هنا غنقرا كنكون قريت جيدا. عندنا كاكامبو كونديد ولوهوت ولو تيست. صافي لوت ولو تيست هادوما لي بيرسوناج ديال لو تكست. غنجي لهنايا سو كي دومين دون سو تكست. يعني هنايا شنو كيكون هنايا كيسيطر على النص لو ريسي ولا لو ديسكور. هي اصلا الروايه لو ريسي، ولكن في النص عندنا لو ديسكور. لاحظوا معايا ما بين هنايا مقولات، يعني انه هاد المقولات باش كنعرفهم بهذوك المعقوفتين ها هما لي اونتر غيومي.
اذا لو ديسكور ديريكت هذا يعني شفتوا هذه هي الجيستيفيكاسيون. كنعطيه انه هنايا كنفتح القوس وكنكتب غير الجمله الاولى وكنفتح القوس الثاني دو ديال لي ديسكور. هنا تنجي هنا غوليزي لو باساج كون لو ريبا، قال قرا الفقره من كون لو ريبا من الى سو ريمير اي ريبوندي او كيستيون سويفون. يعني حدولك هما الفقره، وهذه الفقره هي اللي غيكون فيها الجواب ديال لي كيستيون اللي جايين. ها انا دايره il se remire وهنايا كون لو ريبا. اذا غنجي للاسئله غنشوفها. هنا عطاوني واحد السؤال قالك par quel moyen de paiement، يعني الوسيله اللي غادي يخلص بها كونديد ils son compagnon voulait-il payer le repas. اذا الوسيله ديال ما هي الوسيله النقديه اللي استعملها كونديد باش يخلص الغبا ديالو. اذا هنا قال لك هنا في الفقره هذه الفقره هذه اذا اشنو عندنا بي غنقلب عليها في الفقره. اذا هنا ريغاردي سي هذا هو المفتاح بيان بي سون ايكو اون جيتون sur la table de l'hôte de si large pièce d'or. اذا الوسيله النقديه اللي غادي يدير بها هي لو بيس دور. شتي هما حدوا لينا الفقره، يعني هذيك الفقره هي اللي فيها الجواب، ما غاديش نمشي لبلاصه اخرى. كما كاين عندنا لو فيرب بي غنجي نقلب على بي وغنتبع وغنلقى الجواب. كاين كل سؤال كيكون عنده المفتاح ديالو. اذا غنمشي كيلا ايتي لو رياكسيون دي بيرسوناج كي لي زون سيرفي. قال لك شنو هي لي رياكسيون ديال هادوك لي بيرسوناج اللي كانوا كيقدموا ليه داك الغوبا. اذا غنجي غنقلب على نكمل. حنا باقيين في هذيك الفقره. قال لك لوت اي لو تيست éclatèrent de rire. اذا لا رياكسيون ديالهم شنو داروا؟ éclatèrent de rire يعني ماتوا بالضحك. علاش؟ لان في البلد ديالهم لو بيس دور عباره ماشي هو لو بيس دور ديالنا حنا، هو البيس بحال الحجر الحجر. اذا هنا غنجي ثاني هنا سالينا من قراءة الفقرة. غنمشيو للسؤال السادس. On observe ce qui est souligné dans le texte. Dites comme les autres se comportent avec leurs invités. دونك هنا قال لك انطلاقا من النص غتعرف بان كيفاش تعاملوا دوك السربايه يعني النادلين مع لي لور انفيتي. كيفاش غنتعامل؟ في الاول عطينا اختيارات غنقرا غير بشوي افيك جونتييس افيك انسولونس افيك انديفيرونس. اذا انا مبين ليا الجواب هو افيك جونتييس هو الجواب ديالي، لان ما يمكنش واحد غيكون خدام واحد الخدمه ديال يكون سيرفور وغادي يكون كيتعامل بشي معامله خيريه، ضروري غيكون افيك جونتييس. Candide et son compagnon on a appris que dans la paye visitée, les clients ne payaient pas le service offert par les hôtelières. قالك هنا من كونديد والرفيق ديالو كاكامبو شنو فهموا بان في هذيك البلاد راه ما كتخلصش ديك الماكله اللي كتاكلها. دونك شكون اللي جا في السؤال؟ كي باي سو سيرفيس. اذا غنجي غنقلب في لو تيكست غنلقى بان هنا ها هي غنجيو هنا هما غيقولوا هذه لاحظوا معايا pays sont payés par le gouvernement. sont payés دائما عندي واحد لاكلي هو pays. راه عندي في السؤال كي pays غتلقاو sont payés par le gouvernement. اذا هنايا قال لك هنا السؤال كي paye sous service. كي paye sous service غنجي غنقول ils sont le gouvernement qui paye le gouvernement qui paye ce service. Ce service payé par le gouvernement. Relevez deux mots appartenant au champ lexical du paiement. يعني قال لك جيب لينا جوج ديال المترادفات ديال لو شون ليكسيكال دي بايمون. دي بايمون عندنا لو موني اللي معروف عندنا كاملين و باي عندنا موني و باي. qu'il a été le sentiment de Candide et son compagnon après avoir pris l'information. إذا مني الشعور ديال كونديد و كاكامبو مني سمعوا بأن واحد الإنسان خلص عليهم هذيك الماكلة اللي كلاوها.
اذا بلا ما نحتاج انني نعرف الشعور، من انطلاقا من الشعور ديالي ملي غناكل شي ماكله وغيخلص عليا واحد الانسان اخر وغنعرف بان مخلصين عليا، لو سونتيمون هي ان كونديد وكاكامبو سون اوغو، يعني انهم فرحانين. sont heureux, Candide est heureux, donc lorsqu'il connaît, Candide est heureux, admiratif autant que son compagnon par cette information. يعني فرحان هو والصديق ديالو لانهم سمعوا بان خلصوا عليهم داكشي اللي كلا. dans le passage c'est probablement en Westphalie، يعني من الفقره ديال سي probablement حتى الوستفالي، Candide a fait une opposition entre pays visité et les Westphalie. غنسطروا على هاد اوبوزيسيون، نعطيكم فكره على اوبوزيسيون هي تناقض، يعني غنقول كلمه وغنقول العكس ديالها حداها. ان اوبوزيسيون عندنا جوج ديال لي حنايا بكالوريا احرار، صحاب البكالوريا احرار غادي عندهم جوج ديال اوبوزيسيون، لونتيتيز و لونتيفراز، لونتيتيز و لونتيفراز. اذا اوبوزيسيون غنقلب عليها من سي بروبابلمون و ويستفالي، غنقلب على سي بروبابلمون هي هاد الفقره هادي حتى لاش حتى الويستفالي، سي بروبابلمون حتى الويستفالي. غتجيو معايا هنا عندنا تو فا بيان، عندنا هنا حتى تو الي مال، تو فا بيان تو الي مال. دونك هذه هي اوبوزيسيون، هاد الاوبوزيسيون يعني تو فا بيان تو الي مال، هي هذه غنجي نحطها في هذا الجواب. دو مو كي اكسبريم سيت اوبوزيسيون، غنجي البي دو كيل فيغور دو ستيل s'agit-il dans ce passage. قلنا حنا عندنا لوبوزيسيون تو اليمال تو فا بيان، اذا هنا ايبربول ماشي لوبوزيسيون، لا كومباريزون ماشي، هاد ايبربول كومباريزون ما عندهم علاقه بلوبوزيسيون. كنجي الانتيتيز، قلنا حنا عندنا جوج، اما لونتيفراز ولا لانتيتيز، ما عندناش لونتيفراز غناخذ الانتيتيز. دونك الفيغور دو ستيل هي لونتيتيز. غنجي للسؤال هذا، les habitants du pays visités par Candide et son compagne ne donnaient aucune valeur, aucune importance. Alors, pensez-vous que cela soit possible dans le monde réel? Justifiez votre réponse par un argument. قال لك هنا هذيك البلد اللي زارها كونديد والصديق ديالو ما كيعطيوش واحد الاهتمام للذهب. هل هذه الحقيقة يعني حتى في العالم الحقيقي هذا زعما يعني ان حنا مثلا العالم الحقيقي ما تعطيش واحد الاهميه للذهب؟ بالعكس غنجاوب وغنجستيفي par un argument. Non, غنقول non, je ne le crois pas, car dans le monde réel, l'homme cherche toujours à s'enrichir. يعني أنه avoir plus d'argent d'or pour pouvoir consommer plus. يعني قد ما كتكون لاباس عليك كتعيش واحد الحياة زعما يعني كتعيش واحد الحياه ديال الرفاهيه، يعني كتصرف كما بغيتي، كتشري اللي بغيتي، كتعطي اللي بغيتي. دونك هنا حنا العكس ديالو، هنايا غادي نجاوب نو وغن ارغيمونطي، غندير الحجه علاش قلت نو. جو نو لو كروا با كار دون لو موند ريال لوم شيرش توجور ا سونريشير، يعني كنبغيو نكونوا لاباس علينا. علاش؟ لان افوار بلي دارجون دور، بغينا الفلوس ولا بغينا الذهب، الا كان عندنا بزاف الذهب هنا بور بوفوار كونسومي بلوس. هذا هو الجواب على هذا السؤال. و pour la production écrite, certaines personnes ne vivent que pour collecter de l'argent. D'autres considèrent ce dernier comme un simple moyen mieux vivre. Selon vous, l'argent devrait-il être un but ou un moyen? Rédigez un texte argumentatif dans lequel vous exposez votre choix en utilisant l'argument et les exemples qui conviennent. قال لك بعض الناس وبعض الاشخاص كيعيشوا باش يجمعوا الفلوس. D'autres considèrent ce dernier comme un simple moyen mieux vivre. يعني واخا تيجمع الفلوس ما تعرفش يعيش. Selon vous, l'argent devrait-il être un but ou un moyen? سولون مو انت غتعطي الراي ديالك، واش هي هدف ديالك في الحياه انك تجمعها ولا غير هي وسيله باش كتعيش، باش كتساعدك انك تعيش. حيت كاين اللي كيجمعها وما كيعيشش بها، وكاين اللي كيجمعها
وكيعرف كيفاش يديرها. اذا انت غتكتب هاد لا برودكسيون ايكريت، وغتكتب جمل وغتدير فيها الحجاج ارغيمونطي ليكزامبل كي كونفيان، وتعطي الامثله معاه. اتمنى التوفيق للجميع وشكرا.